هاي شكوريناتات بليز تسأليلكم سمعوا بتعمل أقداس زخونة حبيت هلن مالتي إزي سبانج زي أو حتى حد بالو أكشنغن كابناي شقا كن براش نلعلي زراسح خوينو ترخيبوني رو بساينس I don't know سمعكم تيخ ما يسمعكم من that's why يخ نقرأكم دلي كم يقركم كم تحتبو مالتي أبزي بزح بكتيريا خابناي شقا كان لعلي أبزي أنح بكتيريا يخف معناته تقولك إيش لزخونة أو إيكولايدو خالق زخونة عينة بكتيريا أبزي يهلمو كتولولي خلق أنا بكله تلابعيو تعنخ أب question mark أوتو مالتي so بمنتهى خات تزريو بمنتهى خات حاسبو إلهم بزح experiment جيرو ماب أونلاين بزح حبريتا يزلو أنا جن لو ما عندك أم براشة حاسب بس لازم نوركو بخوم إيه كنقرأكم مسينا مالتي normally بزح قلت إيه زغيرو أنا جن نحدا يكون مختوى هالدليل خانتها يتجبر وي حاسبك بسامنا جرك بلي اللي جرك حاسبك أفتي أو حد محسب الدشواشر أو توتو ياخد حسب وي دماني بسامنا جرك حاسبك أب فينيجر حموش دخونك أوشت فينيجر تقدر فيونه بكتيريا خد قتليهم مالتي عند حد أبوجا كان زي تحت بقول لخن ديت أروي يلكن بعد يمكن تقومي كنت راي تقول فوق لخون كون مستتقولك أي مهانو أوشتو بوزح بكتيريا يزبقل بتعمي حدا جنيا زخونة بكتيريا خاية فري مالتي so guys imagine is this كم نايشة كبراشي is يرسح can you imagine so guys be careful حت أبو جيركم فينيجر جيركم ويكأني أفت محت أبي dishwasher كي أو توتوية ويكأسام نجرك حت أبي كأني فينيجر حموش تأكليو مالتي I hope كحجزوكم تسفى جبر guys تعنا أنا حلو كلنا stay safe